جاري راه يدخل في الفرينة مسكين، خدم الخبز. وزعما النظرة تاعنا الشابة ما شاء الله. عشان يخوف. هاي نقيت. لا ما كنتش تكبسوا، والله ما كنتم تكبسوا. ها تغيظنك. ها شو كنا؟ كيكو دخلت لينا يا ليزار شباب. نقلع ليزار نغسلها. تجي نقلع هرتش. انت راكي مقيه ماشي ليزار راه نقي. في غادي كي هاتي لي المطرق. هاتي لي المطرق ولا نقلع عليه جد هنا نرجع. سكتي! راه مقيه. الله ينقي جماريدك قولي امين. الله ينقي خدودك. قولي لهم يطرجموا لك. جميلة ليزار تعرفي كي راح تبكي البكايه. نغسلها. قولي لهم هما يقولوا لك. الا عرفوا جماريدك. ها راه ليزار تاع النجوم. تقولي لي انت ما تلاقيش انت كيف ديري الراي. ما راش مدبوغ، ما راش موسخ، ما راش ميدب، بصح الغبرة. الغبرة كارثتنا. نغسلها قبل نعركها نقلع منها هذاك التراب، عاد نرميه في الماشينه. non رمية قبل عندك في الباسينه هنا، ديري هكا هكا. غارت. غطها. نقول لك عطوك غير مشكلة. راه نريدو النقود ديالنا. غطها. وغطها. مزيان راني نغير. يا راني نغير. إزار مقيوة، هي عندها مقيوة. ها هو. أنا هذا ما غاديش نديره direct في الماشينة. ها هو. إزار تاع النجوم. هو c'est vrai راه مقي ها. بصح شا هي الحياة اللي فيه التراب. ها هو الماء، شوف الماء ثاني راه خاصنا réservoir نقوه. وعندنا الغسيل، عندنا ها هو القش. قالت خليتها الجمعة، خلينا قشيتها الجمعة. ياه بنتو مالك غاير راني لاباس نقول لك كاع صوالحي ان شاء الله. خلي هذو ندير عليهم الدر، خليني d'accord. مالها؟ هاي تضحك. راهي بالحمل. ايه انا نقولها عاد كي تكوني بالحمل نوضي نقي. واقولها عاد اللي بالحمل هي اللي تنقي، تحل عروقها وتحل، يعني شو نقولها دايرة لك césarienne. شكاك هكا. الصباح زعما تنقوا نتوما ما تكملوش. لا حنا نقولها قضية لنا كاع ما يكملش، الله يحفظ ويستر. هاي صاي. ها اختي، ها كثرت الخردة، ها كثرت ربي يعاونك وربي يقولها يفرحك. ايمن قال لك السلام. قولها ربي يفرحك ايمن صحيت. قال لك هالي. ما عندك حشم. هاتي لي ويا حوجيانه حوجيانه. هاتي لي السربيته خفيته. هاتي لي السربيته الصرف قرب على ربي ما تحطيهليش هنا. هاتي لي السربيته نوضي تحركي ما ديريش كرا على كراجه. حوس روحي حوسي عليها، روحي حوسي عليها ما صديهاش. روحي روحي خير لك روحي. روحي. جديدة المخدة هي مسخة. المخاد ومصح. حوسي على السلبيتة. جيبي السلبيتة. الغبرة الغبرة كلاتنا ما. غبرة. ها واش نديرو خيات. ها حالة اللي ما عندهاش الخيات. ها اللي ما عندهاش الدازي. ها حوجيانا اللي عندها دازية يخرج وما يخافش. يعني هنا. الساكسي هذه غادي كيما صدتها. واه تحركي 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 ما ديريش كراع على كراع. ما ديريش كراع على كراع. تتخدمي تديرها l'essence. كي تديرها l'essence وتدخلي الكشبير وديري كراع فوق كراع. عيشي عيشي الطفولة شوية عيشي. والله تشوفوا كي رديتها تقولوا لي صفيه تبارك الله. هذه épingler اللي يبغوا ما باش يبغوا عليها épingler هم. Même ال chariot راه فيه ليدام. ال chariot كاع ما عاد راه مسخ. يا لا لا يا بغي خويا يا لا خالتي ما ندعي حتى على حد تقول هيدا عاد عكو يلبسك البنادق. على ندعي على خديجة. قولها الله غالب ما عنديش كي ندير. قالت مسكين كون جيت حدايا راني انا بغيت لك نطير. انا نغسل. اخي غادي تغسليا وين انت؟ يا والقصه نغسلوك غادي. لا مش ما على الخسيل ما. باش نهضروا على الخسيل نهضروا على النقاوه. جميلة انا ملي قلت لك الخسيل والنقاوه. جميلة انا كي قلت لك دوكا درتي لي هذا النقاوه ودرتي لي هذا النقاوه. ما نبغيش نديرها. ندير هنا بورطابيتي. ما نبغيش نديرها. جميلة العقد ما صلحش ديري حسابك. شنو ما صبتش؟ العقد تاع السكنة. وينها؟ تاع سيدي مسكين. ما عندها اللي خافها عند سامية. قبل نروحوا نخرج واحد جديد وصاي. فهموني قول لهم فهموني. راه متودر لي عقد تاع السكنة كي ندير؟ عقد تاع السكنة راه متودر لي يا خيات. يا لالياتي يا صحابات. خلي عليا غادي كاينه تجي تكملي ما تكملي لي ما نكمل. خلي عليا غادي. يا خياتي عقد تاع السكنة راه متودر لك كي ندير؟ كاش واحد يخدم في سقسيهم واش ندير؟ شوفي شا كتبوه. مازال ما قفلوناش مليون، ما قفلوش مليون تكبيس. راكي تقولي لي قعد مع ال live. جاتني خونوه لك. واه حوجي انا عقد تاع السكنة. دير ابلاغ بالضياع. الصح الابلاغ بالضياع نعرف واش نزيد نخلو دار التراب. راك نروح لدار التراب، راك نروح ندير داره. خرج واحد جديد. على كي تخرج واحد جديد يطولو. جميلة تفاري طوال وراني كي تاع الشيطان عندك. على كي تخرج واحد جديد يطولو. هذه حالة هذه. كي تخرج واحد جديد. عندك الصبع كحل. كي تخرج واحد جديد. هاوي يطول يقعد. هذا المشتى complet يقعد يوجدوا لي فيه. نغدا لدار التراب. نغدا دار التراب. علاه كيف تروحي معايا؟ قولي. ما بغيتوش تكبسوا. قالت لك تكون marqué عندهم في الميكرو. صح تما الحياة تبدلت. روح لدار تراب يعاودوا لك. صحيح صح. كيكو. ما عنديش نجبدوا الاثباتات. نوضي على الطابله تاع الزداج، نوضي على الطابله تاع الزداج. قالت لك في دار التراب. هاتي لي تشوفي ذاك ال coupon قلنا قزور تاع الشيطان. وين راه ال coupon؟ ها راه ال coupon ما. فارق ثاني انت باقي راهم طوال. ها راه. وانا قاعد نحوس على لا انت تحوسي على ال coupon جميلة، surtout كي تكوني تقضي تفارك يطرق. واه هذا هو المغزل. surtout المرض فارها تحكي عليها هذوك المدودين. جميلة صفيان. حنبوك شنو نغني لكم. قالت لك صبعي صدر ألف سفيان. مالها؟ صبعي ضرب. وما ماشي كبسوخ. جميلة قاعدة تشوفي les commentaires. جميلة ناضت بكري. هيا تروح ترقد. لا ناضت بكري قلت انا قعدي قابليني. جميلة ناضت بكري. شكون اللي كتبت الكتبة؟ قلعيها بلوكيها. سايها ما ظفاري ولو نيشان. قال لك فتحي ولدي راه يتفرج فيك. يا فتحي ولد فتحي حبيبي ça va tout va bien ça va la santé il est bien mais bien mais allez tu partir tu comprends le français oui il est parti. قالت لك درت برانيه بالحمراء رحت. حنا نسينا كاع الحشا. سي حبه مقروط وشوية قهوة. قالت لك تزوجت عام مرتك تصير. شندير؟ ما تتزوجوني واعرين هذو les commentaires. بغيتو تتزوجوني تقطعوا لي راسي définitif. ما نشوفكم ما تشوفوني. انا نقارعوا غير للكاتب اش كاتب لنا ربي. قال لك راه يضحك. ربي يخلي لك ولدك فتحي، ربي يخليه لك. قالت لي خوك راه خايف عليك جميلة لو كان يخطيك تتكلي على روحك. جميلة ديري هذه commentaire هذه. راهم عارفيني بلي راني رايح. روح معاك. لا انت تقعدي تلهي في المدرسة تاعك. لا وانا راني رايح، راني نودع. لا روح معاك. روح معاك. لا ما تروحيش، تروحي معايا. انت وعدتني. وعدتك كي تكوني classe. الوعد يبغي la classe ويبغي الهمه ويبغي. ان شاء الله. دي épingler لي اللي ما يشتبوني والشيلات اللي ما مش يبغوا عليا épingler هم. ما انا ماشي classe. سي نقصت كاع فاري عندك ما حوتي. نديريش معاك. ان شاء الله الى ربي يكتب. نبغي لي نقي لي يديه منا ونبغي لي نقي هذه البلاصة هذه يبردها في الكيف الحمام، خاطر كاينين فيهم كحوليه. انا تاع الوسخ. طلعت شوفي شوفي هنايا قفتك، طلعت شوفي كون صيب حيك ماشي بالشابه نقولها لك. طلعت شوفي، طلعي لي يدك حبالش نهضر، دوري لي يدك. ها مازال فيك ال bronzage. اي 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 جيبي لي لك la crème تاع Solitaire، la Solitaire. قالت لك جميلة قافزه. جميلة قافزه الله يعطيها كفيرك. ندير هذاك لا هذاك حق خاطر ماشي تاع ال bronzage. هاي لا surtout الماء ينقي لك قوايمك. قالت لك ما تفرقهاش يقول لك كراك راحة. لا ما تحشوهاليش والله. اوه جميلة وقيلا نرمم وجهي. قالت لك ماشي مليح تنقص صفارك اليوم بس نهار الاثنين والخميس والجمعة.